أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لها وارحمها مرحوما أمنا عائشة نور الله مرقدها واعف عنها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واعثلها بالماء والثلج والبرد ونقها من خطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وأدخلها الجنة وأعذها من عذاب القبر أو من عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. حينا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إلى حضرة نبينا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب عليم قالوا طائركم معكم وأن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلكم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالأرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لكم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يصرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم جددوا إيمانكم ونذروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد اللهم اغفر لها وارحمها مرحوما عائشة نور الله مرقدها واعف عنها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واعسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من خطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا رحمن رحيم يا ملك الجبار يا ملك الملوك يا راج السيد يا الله ഞങ്ങളുടെ മജ്‌ലിസ് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ട ഉമ്മാമയായ മർഹൂമ ആയിഷ ഉമ്മയുടെ വിയോഗവുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ഞങ്ങളെ ചൊല്ലിയ ദിക്റ് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, പരിശുദ്ധ മദീന മുനവ്വറി ഹബീബായ മുത്തുനബി തങ്ങളുടെ തിരുഹളറത്തിൽ വെച്ചാണ് ഞങ്ങൾ ഈ മജ്‌ലിസ് നടത്തുന്നത്. നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാ, നീ കബൂലാക്കണം റഹ്മാനെ. പടച്ചവനെ, ഞങ്ങൾ ചൊല്ലിയതും പറഞ്ഞതുമായ എല്ലാ ഖൈറാത്തുകളും പരിശുദ്ധ മദീന മുനവ്വറയിൽ നിന്നും ആ ഉമ്മയുടെ ഖബറിൽ നീ എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേ അല്ലാ. ഖബർ നീ വിശാലമാക്കണേ അല്ലാ. ഖബർ നീ സ്വർഗമാക്കണേ അല്ലാ. വലം കയ്യിൽ ഏട് ലഭിക്കുന്ന കൂട്ടത്തിൽ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, അവരുടെ പൂർവികരായ മാതാപിതാക്കളോടൊപ്പം ചെന്നു ചേരാൻ ആ ഉമ്മയ്ക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, ഞങ്ങളുടെ പ്രിയപ്പെട്ട പള്ളിക്കര വാപ്പയുടെ സഹോദരിയും കൂടിയാണ്. അല്ലാഹുവേ, ആ കുടുംബത്തിന് നീ ക്ഷമ നൽകണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, ആ ഉമ്മയ്ക്ക് വേണ്ടി ഖിദ്മത്തെടുത്ത സഹോദരിമാരുണ്ട്, മക്കളുണ്ട്, മരുമക്കളുണ്ട്. എല്ലാവർക്കും നീ ഐശ്വര്യവും ബറക്കത്തും നൽകണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, മുത്തുനബി തങ്ങളുടെ തിരുനോട്ടം നീ നൽകണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, കുടുംബത്തിലെല്ലാവർക്കും നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാ. പരിശുദ്ധ മദീന മുനവ്വറയിൽ നിന്നും ദിക്റ് ചൊല്ലിയപ്പോൾ ഏറ്റു ചൊല്ലിയ എല്ലാവർക്കും നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാ. ഓരോരുത്തരുടെയും ദിക്റുകൾ ആ ഉമ്മയുടെ ഖബറിടത്തിൽ നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാ. നീ എത്തിക്കണം റഹ്മാനെ, നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാ. പടച്ചവനെ, നീ ഖൈറും ബറക്കത്തും ആ കുടുംബത്തിന് നീ നൽകണേ അല്ലാ. ഞങ്ങളുടെ പൂർവികരായ വയോവൃദ്ധരായ ഉമ്മമാർ, ഉപ്പമാർ ഞങ്ങളോട് വിട പറയുമ്പോൾ ഞങ്ങളുടെ പ്രകാശം, ഞങ്ങളുടെ സമാധാനം, ഞങ്ങളുടെ അത്താണി, ഞങ്ങളുടെ കാവൽ നഷ്ടപ്പെടുകയാണ് റഹ്മാനെ. പടച്ചവനെ, ഞങ്ങളുടെ വയോവൃദ്ധരായ ഉമ്മമാർ, ഉപ്പമാർ, അവർക്കെല്ലാം നീ ദീർഘായുസ്സും ആഫിയത്തും നീ നൽകണം റഹ്മാനെ. ഐശ്വര്യം നൽകണേ അല്ലാ. അവരെ കൊണ്ടാണ് ഞങ്ങൾക്ക് ജീവിതത്തിൽ ബറക്കത്തുള്ളത്. പടച്ചവനെ, ഞങ്ങളെ ഓർക്കുന്നതും ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ദ്വാരക്കുന്നതും ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ഖൈറിന് വേണ്ടി അവരുടെ ഇബാദത്തുകളിലെല്ലാം ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി ദ്വാരക്കുന്നതുമൊക്കെയാണ് ഞങ്ങളുടെ പ്രതീക്ഷ. അല്ലാഹുവേ, അവർക്കെല്ലാം നീ ദീർഘായുസ്സു നൽകണേ അല്ലാ, ആഫിയത്ത് നൽകണേ അല്ലാ. എല്ലാവിധ ശാരീരികമായ മാനസികമായ പ്രയാസങ്ങളിൽ നിന്നും അവരെ നീ കാക്കണേ അല്ലാ. ആമീൻ പറയുന്നവരുടെ ജീവിതത്തിൽ നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാ. കുടുംബത്തിൽ നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ലാ.
വീടുകൾക്ക് ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ല, മക്കളിൽ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ല, മരുമക്കളിലും ചെറുമക്കളിലും നീ ബറക്കത്ത് നൽകണേ അല്ല. ആമീൻ പറയുന്നവരുടെ മാതാപിതാക്കൾ ആരെങ്കിലും കുടുംബത്തിൽപ്പെട്ടവർ മരണപ്പെട്ടു പോയത് ഓർമ്മയിൽ വന്നവരുണ്ടോ? അവരുടെ എല്ലാം ഖബറിലേക്ക് ഈ മജ്ലിസിൻ്റെ നൂറ് നീ എത്തിക്കണേ അല്ല, ഈ മജ്ലിസിൻ്റെ പ്രകാശം നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാ. ഖൈറ് നൽകണേ അല്ലാ, റാഹത്ത് നൽകണേ അല്ലാ, സന്തോഷം നൽകണേ അല്ലാ. ബിഹഖി നബിയിൽ മുസ്തഫ മുഹമ്മദിൻ സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين.